السلام عليكم خوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كالعادة والعوايد، واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا الشواري خوتنا تاع 3 و6 مخايد. اليوم خلاصونا على الحبة رويش. خلاصت الله يبارك ما شاء الله، خلاصت الله يبارك ما شاء الله. هاي عاودت دخلت الشوره صحيت وست مخايد، 3 و6 مخايد. شحال درنا لها؟ 130 130 خوتنا. كاع في جديد حسين les couleurs هذه خطره، les couleurs متعه متعه الله يبارك ما شاء الله. خونا متعه الله فينا في les couleurs. فتح هي الله يبارك ما شاء الله. نحييك خونا فتح بارك الله فيكم، دائما بعث لنا بضاعة هكا لوز خوتنا، ربي يحفظكم. مرحبا بكم. 6 مخايد و3 شورات 130 mille خوتنا، 130. كاينه الكمية وكاينه الالوان. les couleurs كاع شابين والالوان ثاني ما عندك ما تخيل. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل سوق النور خوتنا، داخل marché نور. كاع les modèles كاينين. عندك ال drap تاع الفيتنام في ال une place et demie كاين 100 mille 100 mille صحيت. les couleurs كاين اللي حاب في الباطا cadeau، كاين اللي حاب هكذا. المهم tissu فيتنام حسينه كاع فيتنام وكاع 100000. هاي كاع 100000 خوتنا. الباطا 100 وهذا 100 صحيت. تاع الباطا ب 100000 وهذا l'emballage ب 100000 كذلك. عندنا في ال deux places 180 180 في الفيتنام حسين، في الفيتنام كاين منه فيتنام drap وال housse وربعه مخايط خوتنا، يجي على 1.60 على 1.90 1.60 على 1.90. يعطيك الصحة بارك الله فيكم، شو الله يبارك ما شاء الله. les couleurs غير الهبوب والشبوب خوتنا. عندنا تاع 120 مليار ويش تاع 120 في côté اللي مليح. عندنا تاع 130 هنا حسين، تاع 130 ولهم تاع 130 الف. هاي كرتونة ها تحت six pièces بلاصة. كاين deux places هنا، كاين هذاك 13 حبه deux places. هذا تاع 120 معليش صالحه وصلح. خاطنا بارطاجيو لنا ال live ال maximum. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي الجواجله داخل marché نور خاوتنا، داخل سوق النور. عندنا parure de drap une deux places في ال quatre pièces، deux places في ال quatre pièces ما شاء الله تبارك الرحمن. ال marron ال rose وال gris. والسعر حسين 120 120 mille خاوتنا. هذا قريب ال rose هايل الله يبارك ما شاء الله. عندك ال beige ال marron الهبوب وشبوب disponible. نروحو تاع 130 الف خوتنا، تاع 130 mille راهو كاين منه خير كبير ما شاء الله. هذه كارطون ها خلاص وعاود حطينا منه ها drap وال housse وربعه مخايد، drap وال housse ربعه مخايد. هاو l'emballage تاعو شحال درنا له حسين؟ 130 خوتنا 130 mille، 130 mille 300. عندنا الشوره تاع 100 mille رويش. عندنا الشوره هذه يا خوتنا، هذه اللي باقية رويش، هذه باقية الكمية خوتنا. هذه design واحد من les couleurs يتبدلوا، عندك ال gris عندك كفاية منا الورده تتبدل. شحال درنا حسين؟ 100 mille 100 ورحي اللوز 100000 ورحي اللوز. 75 رويشه ال drap une place et demie خوتنا، فيه drap وال housse ومخده. شحال درنا له حسين؟ زوج ب 150، زوج ب 150 الف، 75 زوج ب 150 mille خوتنا، زوج ب 150 الف. تاع الباطا 100000 100000 كيما في l'emballage حسين بالباطا اللي حد يدي cadeau كفاية منايا ما شاء الله. راهو كاين في الباطا حاجة بالطبع خوتنا. les nappes 10000 10000 3 5 ب 10000 5 ب 10 mille 5 ب 10000 les couleurs كاع كاين 5 ب 10. ها بوديسه ورحلوز، بوديسه ورحلوز خوتنا الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. بالتوفيق بارك الله فيكم خوتنا. الصلايه عجبتهم بزاف هذه حسين في الخشيشن الله يبارك ما شاء الله. هاي قوة ما شاء الله تبارك الرحمن. 50000 50 mille ورحلوز 50 فقط. الله يبارك وحشتك وزارة العرائس الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم خوتنا. هذا في الكبير tapis ovale ب les sandalettes تاوعو في الكبير في الوافي، والسعر في ال imbattable خوتنا، السعر في ال imbattable ما شاء الله. شحال درنا له حسين؟ 250 خوتنا، 250 mille 250 الف. هاي الله يبارك ما شاء الله قوة. زيد جبنا واش عندنا. couvre-lit تاع 130 dernier arrivage. تالي يا لا صبر. شحال عجبهم هذا خوتنا ال couvre-lit تاع une place et demie. couette couvre-lit هذا حسين، هذا فراش وغطا ما شاء الله، 130 الف فقط. بعناه وقيله 160 خطره اللي فاتت، بعناه ب 160، راهو ب 130 خوتنا. ها الله يبارك ما شاء الله، ها هي الله يبارك، مطرح في الوافي، مخده تاعو كذلك في الوافي، 130 ورحي اللوز خاوتنا، 130 ورحي اللوز خاوتنا. حنا كي نقصوا لنا نقصوا لكم ال maximum خاوتنا، بالصرف ندوروا مع خاوتنا بالصرف فقط. ال tapis ال ovale شو الله يبارك ما شاء الله، الالوان تاعو 250 mille ورحي اللوز، 250 mille ورحي اللوز، شو الله يبارك ما شاء الله. عندنا هذا couvre-lit في ال solde خاوتنا، شحال ترحي حسين؟ 100 mille في ال deux places. فيه deux places، فيه une place. مخلطه الحاله. فيه تاع الميكيات. تاع الميكي بالمخده ب 100، كاين اللي فيه مخايد لا ما كاش. كاين اللي فيه، كاين اللي ما فيه. خوتنا هذا كاين اللي فيه وكاين اللي ما فيهش. بالمخدة فيه اللي فيه 100، اللي ما فيهش 100. مريقل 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 فمطرح حاجة شاب. هذا une place et demie، هذا la haute qualité خوتنا، هذا في ال premier choix. بلا ونص بلا مخدة. بلا ونص بلا مخده 100,000 كذلك، صاي مريقله. المخيط عندنا تاع 10,000. كاين. يماريو لهم كاين une balle، هيا balle، هاي نوري لهم. تنجموا تكاسيو بالمخده تاع 10,000 خاوتنا. ال rideau في ردوا في الخاص. ايه رانا نردوا في الخاص، رانا نردوا في الخاص، رانا نردوا في الخاص. هاي الله يبارك ما شاء الله. قلنا 10,000 المخدة تاع 10,000 هي دخلت خير كبير. 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000. 10,000 فقط خوتنا، 10,000. دخلنا les tringles تاع كريستال رويشه. خوتنا les tringles تاع الكريستال في ال double tringle. double tringle. double tringle خوتنا الله يبارك ما شاء الله. شحال درنا ابو حسين؟ 170. 170. 170. 170 double tringle يكبر ب deux dix خوتنا. كاين هذيك الشباحه. 2 مترات و10. ها هذه هذه وهذه 170 فقط، 170 فقط. ال noir doré وال argent، noir doré argent. سلعتكم الله يبارك سلعه وسومه، بارك الله فيكم خاوتنا. ال couverture خاوتنا في الابل في ال imprimé كاينه، كاينه هذه، وفي ال simple كاينه، وكاينه هذه ب les couleurs. كل موديل خاوتنا فيه les couleurs تاوعو. 250، 4 بمليون. 4 بمليون. tapis ovale في الكبير كاين. هذا شحال فيه متر ovale حسين؟ هذا مامو 2 متر على 50. كاين عندنا tapis ب les sandeliers في ال ovale 1 متر 50 sur 2 متر، واللي يساعدك مرحبا. tringle 130 رويشه. ال tringle تاع 130,000 خوتنا، دخلوا les designs جدد. عندك هذا ال design، عندك هذا ال design، وعندك هذا ال design، قريب كاع فيهم les couleurs حسين. كل motif فيه الالوان. تاع 180 رويشه. ال rideau تاع 180 في العريض. في العريض. مترات 82. 82 او disponible. كاين les motifs، les motifs كاين خير كبير خوتنا. هذا ثاني ندخل les motifs خشين. هاي الله يبارك ما شاء الله. هذا تاع 220 خوتنا حسين. couverture تاع 180. 180. زوج 350 راهي كاينه منها. وين جاي الحانوت؟ رانا في البليده ولاد يعيش حي الجواجله، داخل marché نور خوتنا، داخل سوق النور، داخل سوق النور. اللي ما عرفش يدير marché نور في ال Maps راهو عندنا باذن الرحمن. ايه الله يفكرك في الشهادة يا الحسين. غدوه الحد خوتنا ال repos تاعنا، غدوه رانا غالقين. هذه كامل سلعه الاثنين خوتنا، هذه كامل سلعه يوم الاثنين باذن الله نبداو نبيعوا فيها. واش عندك ثاني حسين؟ هذا واش كاين pour le moment خوتنا؟ غدوه ان شاء الله بربي نرشقكم ب live مريقل، ننظموا شوية حاله راهي شوية الله يبارك. جيتوا اليوم بقوة، ربي يحفظكم خوتنا. نحييكم كامل خوتنا من حداده لحداده، 58 ولاية، نحبكم في الله. مرحبا بكم في الوزارة. كيما ال rideau خوتنا تاع 100,000 كاين كاع les couleurs تاعو. عندك تاع الوريده، الورده خارجه. 280 راهو disponible، ما شاء الله تبارك الرحمن، راهو كاين منه خير كبير الله يبارك في ال 3D. ها قوه، les couleurs تاعو قاع ال gris، ال marron، ال rose، كفاية من ما شاء الله. عندك هذايا كاين منه كذلك، هذا عجبهم بزاف اليوم الله يبارك ما شاء الله. ها قوة خاوتنا، 280 فقط، 280 فقط. les panneaux disponibles خاوتنا تاع 220 الف كاين، وتاع 200 الف راهو disponible. ال tapis تاع 150 الف ها واش باقي ال solde خاوتنا، tapis solde ها واش باقي، هاي الكمية اللي باقية خاوتنا، ها هي الكمية اللي باقيه. tapis salle de bain راهو disponible خاوتنا، كاين منه. واش كاين هنا كذلك؟ ايه هاو ال rideau خاوتنا، رانا جبناه تاع زوج ب 150 الف خاوتنا، 75 la pièce. ها هو واش باقي راهو في الحانوت خاوتنا، واش باقي راهو في المحل. مرحبا بكم في الوزارة خاوتنا، مرحبا بكم في الوزاره. رانا متواجدين في البليده، ولاد يعيش، حي الجواجله، داخل سوق النور خاوتنا، داخل marché نور. مخايد نفناف disponible. وين المحل؟ في البليده، ولاد يعيش، حي الجواجله، داخل marché نور خاوتنا. توصيل فيما يخص التوصيل خاوتنا 58 ولايه، la commande عبر الفيسبوك، عبر الفيسبوك خاوتنا. بارك الله فيكم على الدعم كامل اللي كنتم تقدموه لنا خاوتنا، سواء في اليوتيوب ولا في الفيسبوك. ربي يحفظكم والسلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله solde ربي. هل مازال تاع 250؟ تاع 250 بقاو لنا حبيبات، بقاو لنا les couleurs ما يبقوش بزاف. عندك غير في ال rose ولا beige، ال rose ولا بيج. التوصيل متوفر. تحية لعائلة مفتاح، تحية كبيرة ناس مفتاح. جيبوا لنا السربيته تاع ال scratch باذن الله، باذن الله السربيته تاع ال scratch خلصت لنا باذن الله، تعاود تدخل باذن الله، تعاود تدخل. هذا واش كاين حسين؟ ها بارك الله فيكم خاوتنا، ربي يحفظكم والسلام عليكم ورحمة الله.